يا كابوس. مرحبا صباح الليل، نومي الصبح هيك مرتب علي منام الليل وحق الليل يلي سرته تفكيري قتلني كثير، عم دور على راحة ما لقيتها حقي، لا ما شفته لك ولا بنومي عالطراحة، عيوني لا ما غفي وانطفوا اكتر وساحب بهالوضع صار لي سنين، رافقتني بكل حياتي قلبي ماله راضي يلين، مالي وماله عم يسألني انت مين، عقلي تعبى تفكير صرت اسأل حالي انا مين، ناجح فقير ناس قالت لي فاشل لاني خلقت فقير، الغنى مش نجاح من بيختار الفقر، مالي مبسوط بهالعيشة بس بحمد ربي عالصحة أكبر نعمة اعطاني إياها، عندي إيمان قوي بربي ما بيتركني أعتز حدا، سلمته أمري وعطاني صبر ليختبرني، وكل ما ضاقت فيني الدنيا بيكون عالطريق إفكاكا، ما بهتم بحكي الناس ما بيهمني شو ما قالوا، ما رح أخلص من كلامن، إرضاء الناس حاجة أبد لا تدرك علي من حالي، بس كم حدا عليه مني وأنا حالي ماله مني، شال كل شي حمل فيني زدته عكتافي فكره هيك بيداويني، ازدحام أفكار براسي طالع فضفض وفضيها، ما بعرف اكتب كلماتي الا وكون عايش فيها، كلنا منحب الرفاه بس وجوده مستحيل، كل يوم عم جلس الواقع بس تاني يوم عم بيميل، سمعنا كتير بالسلام ونحن ما بنعرف نسلم، بلد مليانة مدارس مش حدا عارف يعلم، عندك معارف بتألم ما عندك طريقة تكمل كمل، قالوا حر انا هلا اتطورنا شوي عم بيجهزوا حر انا، رح اجيب لك دمعة مي وطفي فيها نار الدنيا، اجيب لك دمعة مي وطفي فيها نار الدنيا، هالدنيا خلقانة بمبدأ يلي معه شو بيمنعه، والما معه الله معه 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 بيصير معه، بس ما معه بس ليصير معه تعو هون معه ها، هيك الوضع بده ردع، سامعين دوائر مليانة كتير بس ما فيها مراجعين، عم نراجع بمجارير لا تمشي بدك كم ليرة حطن بتاخدها بتمشي هالطريقة مالك غيرها، يا اما معاملتك بالغزانة بتنلحش على المخفي.